السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. إن شاء الله هو تتم كذلك لي روكيت. حنا مازالين في لي روكيت لأن كاين أنواع قلنا متعددة. دونك في هذا الفيديو إن شاء الله غنطبقو جوج لي تيب ديال لي روكيت: روكيت سوبريسيون و روكيت اجو. Donc la requête suppression, on va essayer de supprimer, on va supprimer les clients qui existent en Afrique. Donc غناخدو مثلا لا طابل اللي ديجا كريناها في داك الفيديو السابق، وغتشوف كما كتشوفوا هنا هاد لا طابل فيها لي كليون اللي كاينين في لافريك واللي كاينين كذلك في لازي وكاينين في امريك وكاين انسي سويت في اوروب. دونك بالنسبه لنا حنا غنحيدو تو سامبلومون اللي كاينين في لافريك. كنلاحظوا جو بونس هنا عندنا شي 7 ديال لي جو بونس. دونك قبل ما نسوبريمي انا هادو، راني ديجا في الفيديو اللي قلنا اللي سبق راه حنا كرينا اون طابل، درنا استعملنا لا روكيت اللي كتكري اون طابل وكرينا لا طابل اللي فيها تو سامبلومون الكليون دافريك. انا خليت هادو ابار علاش؟ باش منين نسوبريميهم كيمكن لي نستعملهم باش نرجعهم بلا روكيت داجو. دونك سي بور سا انا عندي هذا ريزيرف. دونك غناخد الطابلو ديالي هو هذا، غنكريي برومييرمون غنفيرمي تو وغنكريي روكيت، ندير création de requête. كما كتلاحظوا في la création de requête سواء suppression سواء la requête d'ajout سواء la requête de création de table de mise à jour n'importe quel type de requête، راه حنا كنبداو تقريبا بلا requête بلا sélection. يعني كنسيليكسيوني المعطيات، كنختار لي شون اللي غنخدم عليهم، عاد من بعد كنمشي نكليكي يا اما ديك الساعات كنختار. دونك مثلا هنا ندير انا création de requête نفس المرحله ديال لا sélection. قلنا كناخد لي شون ديالي بالطريقه او لي طاب ديالي اللي غنخدم عليهم. دونك انا فين غنحيد هاد البيانات؟ غنحيدهم من هاد لا طاب كليون قلنا بيي فواياج اللي جمع فيها هاد الكوردون. اختاريت لا طاب ديالي غنفيرمي، غناخد لي شون ديالي مثلا كود كليون لو نون يمكن لي ناخد كلشي او ناخد مثلا تو سامبلومون اللي باقا انا اللي كتهمني اكثر هو الكونتينو وصافي. دونك هاد البيانات الكود والكونتينو. دونك بهذا غادي نحيد انا قلنا شنو غنحيدو لي كليون اللي كينتميو لافريك. دونك اول حاجه خصني نمشي لافريك، هاو الكونتينو غندير لها الشرط. لو كريتير ديالي هي انني نكتب افريك، نسيليكسيونيهم بعدا. بون كليكي على اونطري، كنكليكي على اونطري كما قلنا دائما في الكريتير راه كيدير لي لونكادرومون ديال هاد لو تكست. غندير افيشاج وغادي سيليكسيوني لي تو سامبلومون لي كليون اللي كاينين في لافريك. لحد الان لا سيليكسيون كوريكت. غنرجع لمود كرياسيون. شنو غندير دابا يمكن لي نكليكي على سوبريسيون. ها هي سوبريسيون، وغاردي راه سيليكسيونيت لي ملي كندير سوبريسيون كتطلع لي هذه سوبريسيون سوبريمي. شتيها كدير لي او يعني اي شرط، هذا ولا هذا ولا هذا. انا دايره هذا الشرط هذا. دونك من هنا غادي تحيد لي يعني لي كليون اللي كاينين في لافريك. دونك دابا شنو غندير؟ وغاردي الا مشيت انا مثلا لاطابل ديالي راه مازال ما تسوبريم منها والو. علاش؟ لان مازال ما درناش اكزيكوتي كالعاده. نرجع لا روكيت ديالي لي زوتي دو روكيت سي بون. مشي ظهروا لي زوتي دو روكيت ها هنا، كنكليكي على اكزيكوتي. اون فوا كليكيت على اكزيكوتي كتسولني كتاكد مني vous allez supprimer cette ligne de la table spécifique. اذا راك غادي تسوبريمي 7 لين. ولا مشيت كليكيت على اوكي معناتها هذاك البيانات اللي غتسوبريما راه ما عنديش كندير في الضوء. دونك سي كلير. سي بور سا قبل ما تفعلوا وديروا لا سوبريسيون حاولوا ما امكن تحتفظوا بالبيانات ديالكم ريزيرف حتى تشوفوا واش ما درتو حتى شي خطا. يعني كوبيو لا باز دوني حطوها في شي مكان امن بعيد على هذيك، او غيروا لها لون، تاخذوا كوبي وغيروا لون واحد اخر باش ما يوقعش كونفلي، وعاد خدموا عليها. ومنين تلقاو راسكم ما درتو حتى شي خطا كيمكن لكم تسبريمي ديك لا باز ريزيرف باش ما كتخليوش السباس ديسك ديالكم عامر. دونك دابا غنكليكي على وي. دابا الا مشيت للكليون باش نافيشيها وغادي راه مازال هنايا سوبريمي. شوف داير لي سوبريمي غادي نولي نفيرمي ونولي نفتحها. يعني داك لي كليون اللي في لافريك كما كتلاحظوا ما بقاوش هنايا كاينين. دونك انا غنفيرمي هاد لاطابل ديالي
وغنونجستري هاد لا روكيت اللي سميتها سوبريسيون. ندير انجستري، نسميها روكيت سوبريم. سي بون. ودابا غادي نديرو نكرييو اون روكيت وغنفيرميها وغنكريي اون روكيت داجو. غندير كرياسيون دو روكيت. منين غادي ناخد البيانات باش ناجوتيو من كيل طابل كليون دافريك، حيت هو اللي فيه دابا داك الكليون اللي في لافريك. وغادي ندير فيرمي، غناخد الكود كليون، لو نون، لو برينون والكونتي، غنافيشي هما هادو البيانات باش نتاكدو. دابا فين غناجوتي هاد البيانات؟ غناجوتيهم في لا طابل غوت كليون بيي فواياج. يعني غندير اولا اجو، وكيقول لي هنا اجوتي اكيل طابل. غنحدد لا طابل اللي غناجوتي فيها هي هذه. بيان سور هنا كيمكن لي ماشي ضروري ناجوتي في واحد لا طابل اللي كاين في هاد لا باز دوني، كيمكن لي ناجوتي في انوتر في طابل اخر اللي كاين في باز دوني اخر. نسيليكسيوني من هنا ونحدد الفيتشي، مي انا ناجوتي في نفس لا باز دو دوني، يعني في هاد لا طابل اللي كاينه في هاد لا باز. كنكليكي على اوكي. وغادي دابا الا فتحت الدوسي لا طابل واش غنلقى شي ديك البيانات ضافت؟ ما غنلقاهاش ضافت. علاش؟ قلنا دائما خصنا نديرو اكزيكوتي. غنولي نفيرميها وغنكليكي ماشي الاكريون، وغنكليكي على اكزيكوتي. اون فوا كليكيت على اكزيكوتي كيقول لي فوز علي اجوتي سات لين، يعني غادي تبع لي لين ونقول له وي. دونك دابا غنولي في لا طابل وغادي كيفاش كيتزادو بيان سور في التالي هذيك 7 ديال البيانات. حيت انا الطابلو اللي خديت فيه ما كانش دايره فيه لي نيميرو، ما دايراش فيه لا فيل وداكشي. داك لي شون اللي ما كانوش في داك لا طابل اللي هو كليون دافريك، شحال فيه لي شون؟ كاينين 4 لي شون اللي كانوا عندي لو كود كليون، لو نون، لو برينون والكونتينو. يعني البيانات الاخرى ما كانتش عندي في هاد لاطابل. سي بوغ سا هو خرجتهم انا، ما غيعمرش البيانات اللي ما عطيتوش. زاد لو نون، لو برينون، لو كود، وزاد لافريك. ولو نيميرو بيان سور حيت اوتوماتيك يزاد اوتوماتيكمون. اما البيانات لا فيل وهذوك تيبريماو صافي راه ما دادوش، حيت انا ما خديتش لاطابل اللي فيه كلشي. دونك الا بغيت كلشي يتعمر معناتها خص لاطابل يكونوا فيه نفس لي شون اللي كاينين في هاد لاطابل هذا، يعني نفس لي شون بالعدد ديالهم بالبيانات ديالهم، باش هكا يزيد يعمر كلشي. مي الا بغيت غير واحد لاطابل فيه واحد المعلومات وانا اخر نولي نغيروه سي با غاف. دونك في هاد الفيديو كما شفتوا شفنا كومون كريي اون روكيت suppression et comment créer une requête d'ajout. Donc, on ferme l'étape d'IALI, tout. Oui, on va enregistrer bien sûr la requête d'IALI, on va mettre requête ajout. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.